بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. سؤال: هل انت عارف نفسية زوجتك وشخصيتها، وعارف ازاي تتعامل مع الست اللي حضرتك متجوزها، ولا ما بتعرفش؟ لو ما بتعرفش نفسيتها ومش عارف طبيعتها، اسمع بقى حديث النبي صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم، ووصانا النبي صلى الله عليه وسلم وقال: استوصوا بالنساء خيرا. يعني النبي صلى الله عليه وسلم وصاك وصية، فلا بد انك تعمل بهذه الوصية. استوصوا بالنساء خيرا. ليه يا رسول الله؟ فإنهن خلقن من ضلع أعوج، وإن أعوج أو من ضلع، وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته. الضلع زي اللي هو عظام ضلوع الصدر، معوجة مقوسة، لو جيت تعدله هتكسره عظمة، وإن تركته لم يزل أعوجا، فاستوصوا بالنساء خير. معنى الحديث يا اخوانا ان بيقول لك ان النساء في نفسيتهم كده ساعات بعض الطباع اللي مش هتتغير، او الانعواج في بعض الامور. طب انا اعمل ايه؟ النبي بيشير اليك انك تسيبه على هذا الاعوجاج. يعني ايه؟ حاول لما تيجي تصلحه. خلي بالك النبي بيقول لك اذا ذهبت تقيمه، عشان تقيمه كله صعب، وان سبته برضه هيبقى معوج. يعني هيفضل معوج، يعني هيفضل معوج. امال اعمل ايه؟ وصيها شو وصيه بشيء معين، بالذات لو في الامور المباحه. اديلها الوصيه، ما عملتش وصيها كمان. عد مره تغافل، ووصي مره تانية. تغافل مره ووصيها مره. لكن اوعى تتغافل في امور المعاصي، لا، ولا ما ينفعش. ترك الواجبات ابدا، صلاه صلي، صوم تصوم، فعل معاصي امتنع عن المعاصي، وهكذا. لكن الامور المباحه مش مشكله. بتسيب الشقه احيانا مش نظيفه، مش مشكله، مره ومره. مره تقول لها لو سمحتي، الشقه انا حاسس انها متغيره شويه، وبطريقه بسيطه جدا. وخلي بالك، ولازم تعرف نفسيه زوجتك وطباعها، ولازم تعرف ان عندها حاجات مش هتغيرها، فحاول تاخدها على هذا الضلع الأعوج. بل قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. رواه الإمام مسلم. هذا وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.